انا جيت. خاوتي، فيديو تاع اليوم راح يكون على ماتش تاع الجزائر contre la Suisse. دخل ديرنا abonner، j'aime، خلينا commentaire شباب. ال chaîne تاعي تاع gaming هاي تحت، ضرب عليها طلع دير لها abonner وهيا نبداو. خاوتي، فكرتوني راح نفتح live اليوم، ندورو، نقصرو، نلعبوا، ما على باليش، نشوفوا الماتش منا واش راهم يهضروا المحللين الاخرين. هذه عفسه الاولى. عفسه ال deuxième، نزيدو نديرو خاوتي live غدوه ان شاء الله، réaction تاعي على الماتش، راكم فاهمين كيفاش. هيا روحوا شوفوا الفيديو. هذه نسيت نقولها لكم برك في المونتاج. كما على بالكم خاوتي، رئيس الفيفا خاوتي مور ماتش تاع النمسا contre الجزائر قال باللي النمسا والجزائر ماتش تاريخي وما على باليش. خلاص خويا انفانتينو، وحشة مريح، ما تشيت لنا يا اخو. المهم خاوتي، انفانتينو انسان سويسري، وحنا contre راح نلعبوا مع سويسرا، وسويسرا contre من حتلعب مع الجزائر. واش معناها باللي انفانتينو سويسري وراح نلعبوا contre سويسرا وسويسرا حتلعب contre نا؟ انفانتينو سويسري، بلاده هي سويسرا، تسمى هو باينة مش حايب بلاده تخرج بكري من coupe du monde. صحيت، contre راح يلعب contre الجزائر. l'équipe تلعب contre الجزائر، même équipe jamais دارت كواليس في حياتها، كي تشوف الجزائر قدامها تفتح لها دير كواليس، تنفع لها دير رشوه. راكم تعرفوا خاوتي زهرنا ماشي مليح. يعطيك الصحه. تسمى خاوتي ان شاء الله يا ربي ما يكون كاين والو يا خو، فاهمين كيفاش. كاين نفس ال deuxième في الماتش خاوتي، جيت remarquer بيتكوفيتش. خاوتي، بيتكوفيتش خاوتي ما تنساوش باللي سويسري ودرب سويسرا في يورو 2020 واقصى فرنسا والحق النصف النهائي، جاب يا ربي يا اخي. المهم واش معناها هذه؟ معناها خاوتي بيتكوفيتش يعرف DNA تاع سويسرا. قول لي يا اخي شنو هو ال DNA وما طاحش علينا تاع البالون. دوك نفهمك. انا من انسان خاطئ بالون وحمار، mais دوك نفهمك، معليش. كي تجي تشوف البارسا عندها DNA، راك فاهمين كيفاش، اللي داروا كرويف وزج غوارديولا كمل لي عليه، ودوكا يكمل عليه هانزي فليك. يعطيك الصحه. تسمى entraîneur كي يدرب البارسا يعرف بلي البارسا شغل كي يخسر في كاش ماتش يعرف باللي شنو هما نقاط الضعف تاع البارسا، كون فاهمين كيفاش. يعطيك الصحه. نفس العفسة بيتكوفيتش درب سويسرا، كي يدرب سويسرا تسمى حيكون يعرف نقاط الضعف. وكي يدرب سويسرا خسر معاه شحال من خطره، تسمى يعرف وشنو نوعية الفرق اللي تخسر contre ها سويسرا، فاهمين كيفاش. اي هذاك التكتيك المضاد اللي يطبقوه الفرق باش تربح سويسرا طبقوا الجزائر ونربحوك، فاهمين كيفاش. عفسه بري سهلة صح. خاوتي، انت تقول لي عفسه يا اخو، شنو هي التشكيلة المتوقعة؟ دوك نقول لك التشكيلة المتوقعة باقلك يا اخو، ما تزربش. خاوتي، التشكيلة المتوقعة باينة هي وشنو هي وشنو هي افضل تشكيله، كو فاهمين كيفاش. نديروا هاد الزوج كيف. في الحراسة يا خاوتي باينة بلي بن بوط ما يزيدش يلعب، كو فاهمين كيفاش. وعندك ال gardiens الاخرين موستيل ورمضان ماشي واجدين خاوتي. رمضان ال gardien ال deuxième تاع مولوديه، راك فاهمين. وعندك هذاك ماستيل خاوتي قبل coupe du monde كان لاعب راقي 4 les matchs مركب له 16 بيت، غير خلينا منه يا اخي. ثم عندك هاد الزوج خاوتي بن بوط وزيدان. بن بوط الماتش الاخر تاعو ما مش كاع يلعبوا خاوتي. شغل يا اخو هو شوف ماشي غلطه تاع بن بوط 100%، انا حكيت عليها في الفيديو اللي فات، روح شوفوا. زيدان خاوتي لازم هو يلعب. قول لي علاه؟ صح هو خاطئ تصديات كذا من مليح، mais تسحقوا في عفسه يا اخو، تسحقوا يبني لك اللعبة على الاقل، شايف كيفاش. منتخب سويسري تطبق ضغط عالي مليح. يا صح، تقول تشكيله زيدان عفسه شابه. الاظهرة باينين، ايت نوري بالغالي ياخذ ما لا يمسون. الدفاع عندك بن سبعيني، عيسى مندي. صح بن سبعيني بلا ما نهضروا لازم يلعب خاوتي. عيسى مندي دوكا شوف يا اخي الكهل تاع عيسى مندي، انا ماذا بيا نخير ندير معاه للراقب يا اخو، سامر شرقي يلعب خير، قعدش بيا عيسى مندي يا اخو. عيسى مندي يا اخو كبر كبر خلاص طاحولو يا اخو. انا بالنسبة لي نلعب سامر شرقي خير يا اخو. سامر شرقي هو لعب في تصفيات تاع coupe du monde، تسمى هو ال qualifié انا وزيد انتيكا يا اخو يصلح يدور يا اخو. يجي كيما عيسى مندي خلاص يا اخو مات. دوكا عيسى مندي يلحق لك واحد joueur numéro 10 في la Suisse مش اسمه يا اخو، تسمى عيسى مندي يلحق لك هذاك ويلحق لك امبولو يا اخو. المهم خاوتي، عندك خاوتي ثنائي الوسط المحاور خاوتي، المحور المزدوج. عندك خاوتي افضل ثنائية من اللي بدينا coupe du monde هي تاع بن طالب وعوار خاوتي، هي meilleure ثنائية، خير من بوداوي خير من زروقي خاوتي من الاخر. رقم 10 باينة، اسمح لنا خويا مازن انت رقم 10 بلا ما نهضروا يا اخ خاوتي. إيه مهاجم ايمن جناح، المهم انت راك فهمتني يا اخ. مهاجم خاوتي محرز، هذه باينة. عندك خاوتي على la gauche شيبي، هذه باينة. عندك خاوتي المهاجم امين قويره هو حيلعب وهذه باينة. امين قويره يا اخو صدقني غير بلاصتك تاع جامع، امام في الجامع وتصلي بينا يا اخ. انا نقول لك يا خوتي امين قويري لاعب هو مهاجم، mais لازم يكون معه مهاجم، ماكو فاهمين كيفاش. ماشي هو المهاجم اللي marquer لك البيوت. قول لي علاش؟ هو السيد خاوتي يعرف يلعب برا ال 18، فاهم كيفاش، يجوز معاه les défenseurs، يدير les assists، فاهم كيفاش. ماشي هذاك المهاجم اللي ي marquer لك، راك شايف كيفاش. mais للاسف خاوتي حيلعب قويري. Algérie، شغل احنا ما عندناش اصلا خيار واحد اخر، راك فاهم؟ شغل بن بوعلي مهاجم محطه، شغل تاع ريسان. بن بوعلي باش يلعب لازم تخليه 10 دقائق الاخرين وتدخلوا ندوروها les retraits، فاهم كيفاش؟ كيما ماتش تاع الاردن، تسمى ما عندناش خيار خاوتي، لازم دويري يلعب. خاوتي، هذه التشكيلة كما يقول لك المتوقع، افضل تشكيله، فاهمين كيفاش؟ صح خاوتي، تقول لي يا خو كيفاش نربحوا la Suisse؟ دوك نقول لك يا خاوتي، اذا ماركيتو عفسه، واللي يعرفوا بالون يعرفوا باللي منتخب سويسرا يشبه للنمسا يا اخو. النمسا اللي لعبنا contre ها وبهدلناها، منتخب سويسرا يشبه لها. قل لي علاش؟ منتخب سويسرا خاوتي م classé في 16 في تصنيف الفيفا، فاهمين كيفاش؟ منتخب النمسا م classé 21، بيناتهم خمسة مراكز برك، شايف كيفاش؟ وفي زوج يعدوا من منتخبات متوسطه في اوروبا، معايا كيفاه؟ كي تجي ت remarquer اصلا، كي تجي ت remarquer الاردن يا اخ، الاردن كي بدات دير تحضيرات باش تلعب contre النمسا، دارت لعبت contre la Suisse وخسرت 4-1، فاهمين كيفاش؟ تسمى خاوتي المنتخبين يتشابهوا. وشنو خاوتي، la Suisse خير من النمسا بحبه خفيفه، فاهمين كيفاش؟ parce que هما عندهم l'expérience في Coupe du monde، هذه عفسه الاولى، وعندهم خاوتي les joueurs ماشي كيما النمسا، راس مالها كان واقيلا دافيد الابا، سابيتزر، هذوما les joueurs، راك فاهم؟ دافيد الابا، سابيتزر ولايمر، واقيلا هذو هما les joueurs تاعها. la Suisse خاوتي عندها les joueurs شابين خاوتي، عندها واقيلا تشاكا، امبولو، واحد numéro 10 راهو هو الطاغي، راهو بن طالب تاع تسمى نقدروا نديروا هكذا، كيفاش؟ عندها بزاف غارديا كوبل، اكانجي، يعني عندها les joueurs خاوتي شابين بزاف، فاهمين كيفاش؟ خير من تاع النمسا، فاهمين؟ تسمى هما يتشابهوا. شنو، la Suisse خير منها بشويه. كيفاش نربحوهم؟ لازم زوج عفايس خاوتي، لازم خاوتي ال milieu نحكموه هنا حنا، لازم نكونوا حنا اللي مستحوذين، فاهمين كيفاش؟ كي عندنا عوار ولازم محرز وماضي يكونوا فيهم خاوتي. خويا محرز، نسحق محرز تاع ماتش تاع النمسا يا اخ ولا ماتش تاع نيجيريا 2019. ما نسحقش محرز تاع السيتي هذاك تاع غوارديولا، يقعد يشكي من غوارديولا والاخرين، فاهمين؟ نسحق محرز تاع ماتش تاع النمسا، فاهمين كيفاش؟ كيما قلت لكم يا خو، مازال لازم يكون في نهار تاعي، محرز ومازا يكونوا في نهارهم، ال milieu حنا نربحوا يا خاوتي باذن الله. الربح علينا يا اخ. يرحم بابك يا بيتكوفيتش، يرحم بابك، essaye برك، ما خاسر يا ما خاسر والو، essaye لاعب شرقي بلاص مندي هكا، قول ن essaye برك هكا ن essaye، فاهم كيفاش؟ خطينا من الكاس تاع مندي يا بيتكوفيتش يا اخ. صح خاوتي، توقعي للمباراة انا يا خاوتي راني نشوفها تعادل حتروح خاوتي، والحسم راح يروح يا الاشواط اضافيه. شوف، انا خاوتي الشعور تاعي واش راح يقول: nul، 1-1، اشواط اضافية نربحوا حنايا، ولا ضربات الجزاء. شوف، نحط ضربات الجزاء، هما ما شكون عندهم كاع ضربات الجزاء؟ عندهم كوبال شيكور فيهم، وعندك سومر. سومر خاوتي مش كي تعيطولك، فاهمين؟ كوبال خاوتي هو الشيكور يا كوبال، شغل يدور ماشي كيما حنا عندنا زيدان خو، اما كوبال او ما يدور لهم شوية في les penaltys. حنا عندنا زيدان يا خو، باش تربح بزيدان. المهم يا خو، ان شاء الله برك زيدان يدير هدا برك. زيدان garder tir واحد يا اخو، garder tir واحد، معليش يا اخو، garder tir واحد والباقي على لاطخ، لازم حنا نماركو لهم. خاوتي، الجزائر باش تربح ما لازمش شغل، لازم ندير tactique عفسه، لازم نماركي اكثر من يماركو لي هما. باينة بلي حيماركو لنا شحال من بيت، حنا لازم نماركيو لهم بزاف، هذا ما انا. المهم خاوتي، انا قلت لكم تعادل والحسم في الاخر يا. المهم خاوتي، هنا خلاص لحقنا اللخر تاع الفيديو. دير j'aime، abonner، ديرنا commentaire شباب. خاوتي، la chaîne تاع gaming لحقونا 100 abonnés، هذا ما كان، وضربوا طلع عليها منا تعرفوا. نتلاقاو خاوتي مور الماتش يا خاوتي باش نقول لكم حندير live، فكرتني، حندير live على ماتش يا اخ. يا ما تنساش، مالا اتهلا خو.